السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. البنات اليوم جبت لكم واحد الوصفة اللي زوينة وسهلة، و déjà كانت هذه الوصفة في القناة البنات، وبغيت نذكركم بها البنات اللي يلاه دخلوا جداد. المهم هذه الوصفة راه سهلة وزوينه، تباريد العدو ديالك اللي كيسحر لك، اللي يعني حاط عليك بالهضره. ديري لي هذه الوصفة غادي ينساك وما يبقاش يعرفك فين كاينه، غادي ينساك وما عمرو يبقى يفكر يسحر ليك ولا يدير لك شي حاجة خايبة، ما عمرو يبقى يقرب للجهة ديالك. جربوا البنات هاد الوصفة هادي وردوا عليا الخبر، راه زوينة والمهم هي ساهله وما كتحتاجش شي حاجة كثيرة. المهم البنات راه الوصفة خطيرة ومجربه، غير ديروها وخليوها في الفريغو ونساوها عليها، راه غادي تبان لكم النتيجة ديالها البنات، راه واعرة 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 بزاف. المهم البنات ما تنسونيش من les likes ديالكم، التعاليق ديالكم، partage الوصفة مع البنات اللي محتاج ليها، وحتى اللي ما مشتركاش تشارك معنا مرحبا بها، وتفعل الجرس، واللي ما شاركه وما كيوصلهاش الجديد حتى هي تلغي الاشتراك وتعاود تشترك وتفعل الجرس باش يبقى يوصلها كل جديد ديالنا. المهم البنات كما قلت لكم هاد الوصفة ما فيهاش شي حاجة اللي كثيرة، الوصفة ساهله ماهله كما كنقولوا، الوصفة ما فيها غير الصورة ديال العدو، وتجيبي قرعه ديال البلاستيك عادية ديال الصغيرة ديال 2 دراهم صغيرة، وتجيبي الملحة الحية. البنات راه الوصفة زوينة والوصفه خطيرة كما قلت لكم البنات، الوصفة ساهله ماهله ما كتحتاج شي حاجة كثيرة ما والو. البنات اللي عندها شي وحده كتسحر ليها، اللي عندها شي وحده كدوي عليها ديما بالهضره الخايبة وديما كتحرش عليها وديما كتوسوس عليها ديرها. البنات اللي عندهم ديما الناس المهم محظيين عندهم العين هذه كل تبرد على كل شيء البنات، تبرد على كل شيء. غادي يعني هذيك اللي كدير لك واللي حاضياك اللي معيناك ولا اللي حاسدك ولا اللي كتسحر لك ولا اللي كتهضر عليك، راه غادا تبرد من جهتك، ما عمرها باقا تدور بساحتك. المهم البنات كما قلت لكم قرعه ديال البلاستيك وتعمروها مزيان بالماء، وديروا فيها الصورة ديال البنات، ديروا فيها الصورة ديال العدو ديالكم اللي باغين تبردوه عليكم، وتعمروا عليها بالملحه الحية وتلوحوها في فريغو، ديروها في فريغو وتنساوها، سدوا عليها ونساوها البنات. راه غادي تشوفوا العجب المتعجب في هذه الوصفة هذه، كيفاش العدو ديالكم غادي يبرد عليكم وكيفاش غينساكم وعمرو يبقى يفكر فيكم ولا يسحر لكم ولا ياديكم. قرعه ديال بلاستيك صغيرة عادية ديري فيها الماء، ديري فيها الملحة الحية والصورة ديال العدوه ديالكم او العدو ديالكم، وتلوحوها في فريكو، راه زوينة ومجربه، النتيجة ديالها مضمونه البنات، وحتى الوصفة يعني ما كتكلفش شي حاجة، عادي جربوها البنات وغادي تردوا عليا. كما قلت لكم لوحوها في فريغو نساوها الى ابد الابدين، من حد العدو ديالكم باقي كيأذيكم خليوها في فريغو حتى ربي يلهيه في شي بلاصة ولا يجليه في شي بلاصة، عاد حيدوا هذيك الساعة، بغيتو تخليوها خليوها البنات. يلا البنات اللي احتاجتني في شي وصفه ولا شي عمل ولا شي حاجة راه النمرة ديالي على الشاشة. يلا بسلامه عليكم البنات، خليتكم الى وصفه.